السي وهبي، انا بعدا قالوا لي انا داير به الشكايه، والله سيدي ما وصلتني شي حاجه. ولا شكيتي بيا السيد الوزير كنشكرك، وغادي نمتثل الشكاية ونمشي عند السادة رجال الامن ونقرروا اللي بغاو. علاش استهداف الاعلاميين وماشي السياسيين هما اللي يجبدوا النقاش المخدرات؟ بعضهم مورطين وبعضهم مصرحين، والصحفي مساكن جاوا يعلقوا قالوا طلعت السماعة علقوا الحجه، ولا الصحفي اليوتيوب ولا غادي عند البوليس. يحدث هذا في المغرب فقط. لم تلجا الى القضاء، علاش؟ لماذا لجأت اليوم في المخدرات للقضاء بالضبط؟